الخير عليكم البنات، صباح النور، صباح الورد، صباح الطاقة الايجابية، صباح التحفيز. اليوم جيتكم فيديو جديد كيما راكم تشوفوا، بديته لكم. شوفوا ما نكذبش عليكم، بديته لكم من العشية هذه. كان جا خويا عندي ربي يحفظه، هو يخدم هكا عفايس القهاوي les boulangers هكا يليفري لهم، وكان جاب لي شوية تاع ال flan وجا قعد معايا مع ولادي. والله شوفوا ما كاش كيما هذيك الدخلة، صدقوني يا البنات. نتمناها لكل وحده ان شاء الله، كل وحده بعيدة، كل وحده غريبة على دارهم، ربي ان شاء الله يفتح عليك ويجوا لعندك مالك وتقعدي وتقصري وتفرحي. والله غير هذيك الدخلة غير ما كاش كيما هي، واحد الفرحة واحد السعادة ما نحكي لكمش. هنا بعد ما راح على بالكم قعدت ما حبيتش هكا نصور كي يكون ولا. انا بعد ما راح قلت لكم شوفوا ال flan هذا جابه لي، هو يخدمو de façon، جابه لي شحال بنين يا البنات. قعدت ناكل ونسبن وقلت علاه لا لا ما نشاركش حبيباتي الغاليات. كيما راكم تشوفوا هنايا قعدت هكا ناكل بعقلي، وكنت صالو كانوا دراري كي شافوا خالهم فرحوا كامل، قالوا خربوا يا البنات رجعوه حالته حاله، ما نكذبش عليكم. بصح المهم هذيك اللمة وهذيك الفرحة هذاك هو الصح ولا لا لا. المهم يا حبيباتي قعدت كليت بعد ما راح قعدت هكا كليت شربت كاس تاع ال jus، قلت نشارك حبيباتي الغاليات وجبت لكم فيديو تاع النشاط تحفيز كيما راكم تشوفوا هنايا. بديت اول حاجة للبنات كنا حلينا الطاقة كي جا خويا، وعلى بالكم بلي الدبان يدخل. هيا بديت اول حاجة، حاشاكم وحاشا قدركم، كاين اللي يقولوا لازم تقولي حاشاك. المهم فت اول حاجة درت الفليطوكس هكا باش يروح كامل الدبان هذاك. المهم وبديت قلت نسيقها كامل الحالة، نسقم les couvre-matelas. شوفوا كيفاش راهي، شوفوا. وهذيك اللي قالت لي رجعي الكنابيات تاعك، انا نقول لك حبيبتي عندك الحق، راني رجعتهم الجو شابين. نقول لك شوفي انا كل مرة نحب نبدل، نحب نحي منا نحي منا. شوفوا نقي تحتهم ونخليهم كيما رجعتهم. وعلاه نحب شغل تنحى هذيك la routine، تبدل الحالة. على بالكم راكم تعرفوا اللي يحبوا يبدلوا كيما انا يعرفوا ذاك الاحساس تاع كي تبدلي. والله انا نحب حتى البونك تاعي نحي نبدلو بلاصة نقي تحته، ما نحبش هكا نحس بلي كاين طاقة سلبية كي تقعد الحاجة دائما كيما كانت. والمهم اكثر واكثر اني نحب نقي تحت الحاجة. واللي قالوا لي شوفوا لي البنات اللي قلتوا لي بلي الفيديو تاعك des fois ما يبانش مليح، نقول لك حبيبتي شوفي انا ال qualité تاع الفيديو اللي نطلعها ماشي كيما تليفونك، ما تاخذش على تليفونك parce que انا على جال l'espace. المهم نوري لك سر تستعمليه كاع مع كامل les vidéos كي تشوفيهم ماشي ما يبانوش مليح. عندك شغل هذيك تاع البولون اللي الفوقه كامل في اليوتيوب، تضغطي عليها حبيبتي تجيك qualité، من بعد تكليكي على ال qualité تخيري haute qualité تسقم لك الفيديو. سوا شوفي سوا في فيديو تاعي ولا في اي فيديو تشوفي شوية ماشي مليح ولا حتى يكون مليح يزيد لك la qualité تولي مليحة. المهم حبيبتي هذه astuce بديتها لكم وما كاش اللي وروها لكم، انا نقول لك mais حبيبتي انا والله غير حاجة ما تغلى عليا، اللي تحب اي حاجة نوريها لها ولا غير يا حبيبتي على العين والراس. المهم الدنيا نعيشوها مرة ما حاش ندوها معانا ولا لا لا. كيما راكم تشوفوا هنايا رحت للصالون تاعي خملتو كامل، فرستو، رتبتو حاجة خفيفة. المهم شوفوا انا ولادي عندهم يخربوا كي يكون زعما surtout كي يجي ضيف ولا الخريب يخربوه، ما نكذبش عليكم. mais زعما باش نقول لكم زعما يوسخوا الحالة لا لا، وريت لهم باللي ما توسخوش، وريت لهم باللي الوسخ من الشيطان، فهمتوني حبيباتي. اليوم المهم جبت لكم واحدة قصة، وحده قالت لي تعرفوا بلي انا عندي زوج قنوات، تسمى عندي groupe في الفيسبوك يجوني البنات يحكوا. المهم قالت لي باللي انا يا عايشه مع ناس داري ودايرين لي كي الخديمه. يا ربي ربي هذه الحاجة شوفوا اللي درتها بزاف في قناتي. شوفوا كاين حاجة، اي ام ولا اي اب يروحوا باش يمدوا بنتهم سواء القريب ولا سواء البعيد، لازم يتسقسي مليح على هذيك العائلة، يتسقسي على لازم تكوني تعرفي اشخاص من داخل هذيك العائلة، صدقيني. sinon ما تمدوش بناتكم لديار العائلة. بزاف اللي يجوا ينتقدوني ولا غير كاين عائلات غير ما شاء الله، صدقوني تمدي بنتك لدار اللي عندهم وانتي مرتاحة ومغمضه عينك، صدقوني. mais كاين عائلات ما يخافوش ربي. هذه الحاجة اللي الناس ما يحبوش يفهموها. انا نهار درت لكم ما تمدوش بناتكم دار العائلة، هذا خط احمر، هذه بنتك انت اللي جبتيها وانت اللي ربيتيها وانت اللي كبرتيها وانت اللي تعبتي عليها، ولا بنتك تقعد عندك، كي تقعد عندك انت بنتك معزة مكرمة تخدم على باباها ويماها وتاكل وتشرب وتشري وش حبت، ولا تمديها تسفري الناس يعتبروها كانها خديمه. mais كاين صح كاينه عائلات ولا غير ما شاء الله. الا قلتي كاع العائلات ماشي ملاح، تسمى اني نهضر عليا وعلى يما وعلى خوالاتي واني نهضر، فهمتوني، اني نهضر على. الا قلت كاع العائلات سما راني نهضر حتى على روحي. كاين عائلات ما شاء الله، وكاين عائلات يخافوا ربي، وكاين عائلات كي يجيبوا العروسة يحبوها شغل بنتهم، mais كاين عائلات ما يخافوش ربي. سقسوا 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 مليح مليح. شوفوا الطفلة كي تكون عندها مشاكل مع راجلها je m'en fous، ما عبالكش بيها، قولها انت وراجلك تهادوا، مادام ما لحقتش القرا ولا يدخلها السبيطارات من الضرب ولا يعنفها ولا اي مشاكل مع راجلها، تتهاد هي وراجلها. اصلا كي تجي تحكي لك قولي لها ما تحكيليش. mais كي يكونوا ناس يحقروها يا عجبة ربي، وتقولي لها الصبري، راهم ناس يحقروها، عايشه معاهم ويحقروها، داينها خديمه وما عندهاش حق تهدر وما عندهاش حق تلبس، ولا دارت حاجة ينوضوا لها المشاكل ويحرشوا في راجلها، وكاين اللي لحقوا ضربوهم وكاين اللي لحقوا، وانتي تقولي لها لبنتك الصبر. ايه ودار العيلة مازالكم دار العيلة. عنده الحق هذاك الامام كي قال هكاك. هو الفيديو تاعو ما سمعتوش كامل، الناس ما سمعوش كامل، mais راه يقول بلي البنات راهم يروحوا يتعنفوا، شحال من وحده انتحرت وشحال وحده كرهت. حتى تخلي بنتك حتى تجيب 10 6 دراري من بعد تقولي لها رواحي، ما تقدريش تقولي لها رواحي. شوفوا المهم، الا ما سقسيتيش على هذيك العيلة مليح ما تحوسيش بنتك تمديها ليها، صدقوني صدقوني. على بالكم واش راهي تعاني هذه اللي بعثت لي، قالت لي الماكلة ما تصحليش معاهم، قالت لي نغسل 7 تاع les jeans تاع 7 خاوتو في النهار، 7 تاع سراول. سبحان الله العلي العظيم. على الاقل كي تمدوا العيلة مدوا، شفتوا وحيد يماه واعر parce que يماه شغل متعلقه به، بصح ما تخدم على يماه وباباه، ما تخدمش على عائلة complète. وخلي ضيافات وخلي هذه القصة تاعها ما حبتش اني نديرها، خافت مسكينه من كثرة الاخر، خافت يسمعوها، خافت يلقاوني في القناة تاعي ويسمعوها، عبيها ما داتهاش déjà في القناة الكبيرة هكا، parce que من نفس الولاية تاعي، وخافت يلحق الفيديو. mais بصح اتقوا الله في اولادكم، صدقوني صدقوني. كل ام راهي تسمع فيا سقسي سقسي مليح قبل ما تمدي بنتك ولا واتقوا. لا تسمع فيا وما تتقيش الله في عجوزتها، نقول لك الدنيا هذه فانيه، الدنيا هذه قصيرة بزاف. شتي انت راكي حستها متاع الدنيا هذه وكامل. انا نقول لك يا اختي العزيزة ولا يا امي العزيزة، نقول لك والله غير الدنيا هذه فانيه، يا سعدك يا فعل الخير. هذه هي. شوفوا يا البنات هنايا كيما راكم تشوفوا، بعد ما كملت الصالون تاعي عطرته كامل ورحت درت طعيمه. شوفوا انا بعد رمضان ما نش ندير شغل كيفاش نطيب وكامل، الا حبيتوا نعود ندير لكم كيفاش نطيب ما كاش مشكل. هنا كيما راكم تشوفوا، قولوا لي الفكرة هذه حطيتها كالمرقه، كل طبسي حطيت له مرقاته، تسمى هكا باش ما نحطش bol كبير ولا، كل طبسي حطيت له مرقاته. ودراري نديرو لهم عندنا ما يحبوش الخضرة، ياكلوا لي غير المرقه. en fin de compte ولاو كلاو ال courgettes دار، وقلت لهم دير القوة عجبتهم. هنا الطعام جاي شهي، الجد هذاك عاود حمرته، شهيتكم في الجنة. عبالكم واش قال لي بابا كي شاف الفيديو تاعي؟ قال لي الويده بلا ما قال لي تفهمه. وانا ما نحطش الماء على الدراري، قاعد يقولوا لي الماء الماء الماء. وبابا هادي ملي كنا صغار يقول لنا ميده بلا ما قال لي تفهمه. قال لي ما تربيتيش. ولا الدراري يقعدوا الماء الماء، ما نحطش الماء في الميده. المهم يا خواتاتي العزاز واش حشمت ما نحكي لكمش. المهم يا البنات انا لحقنا نهاية la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنسونيش بال j'aime وال partage، ونقول لكم الى اللقاء.